باش نعرفكم اعزائي المشاهدين وبشرى ونسرين، على بالي اول مرة تشوفوا وهيب. نعرفكم انا شكون وهيب في البرنامج. عندنا الضيف هذا الثالث اللي يصدم كما صدم وهيب. La pression. La pression. خطره كنا خدامين، واحد يقول la pression. La pression. La pression. وهيب هو صاحب ورشه دارها، بداها من ال zéro. ما نقدرش نحكي ليها انا، لازم هو يحكي على لازم هو يحكي. الله يبارك. واجمل هديه عطاها لنا وهيب في هذا الدار هو اللي دار لي كوزينه. يا وليد. Vraiment. وهيب. هو دار الكوزينة ولا كل ما هو في accessoires. Accessoires، اواني فخار، اريج اللي نوجه لهم الف تحية. تحية. كل ما هو وهو. وهيب هو اللي دار عندك الوهيب. Vraiment. ما شاء الله. بمساعدة مصطفى جبروني décorateur. يعني الحاجة الاولى اللي دخلنا كي اللي remarquيناها c'est bien la cuisine، parce que c'est original، درتوها بزاف شابه، الله يبارك. Mignonne صغيرة هكا. صغيره. Donc وهيب يتكلم لنا على نفسه صح وعلى المشروع تاعو هذا، parce que انا لهنا نحب نعرض هادو les jeunes اللي عندهم هاد المشاريع ويتكلموا عليهم، التحفيز، التحفيز اللي مش مطبق يديه. دوكا بدينا غير بالعقل à zéro، عاونونا mes parents باش كرينا هكذا، وانا شريت matériel بالعقل par étapes. ايمن. ومعايا ايمن. ايمن. دوكا معايا ايمن. اللي نوجه له الف تحيه. نوجه له تحية بالمناسبه. هي وشنو حاجة انك ما تكرهش. Voilà. هي يكونوا عراقيل بزاف الامور في الدنيا هذه، في كل حاجه، في tous les domaines يكونوا عراقيل. L'essentiel واحد ما يكرهش ويسيي 10 و20 خطره ويقعد، وكي يدير عفسه في راسو يسوي. ينجح. يامن بها صح. ينجح، ما كاش كيفاش ما تنجحش، ومع الوقت ان شاء الله. مازال. انا في طور الانجاز. ان شاء الله يا ان شاء الله. Parce que وهيب حكى لي واحد الحكاية طريفه هكا كي رحت عنده. انا رحت عند وهيب للورشه وجاية بعيدة الورشه. كنت حكيت له، قلت له وهيب كيف؟ قال لي كي بديت هذا المشروع خلصوا لي الدراهم، هيا قال لي نروح في الكار، كيف تولي؟ Stop. Stop. Stop، واش راح ديري؟ ودرت. لازم l'essentiel تروح في stop. Déjà كنت نروح من الدار ن démarrer في stop، ما كاش. ومع كورونا la période هذه déjà مازال انا عندي راني مني حليت مازال صافي. ما فتحت نتايا، فتحت مع الكوفيد. مع zéro شغل. الحمد لله. شتا هذه هي هذه الشجاعة اللي يدير que zéro هذاك كيديروا الارقام يزيد فيها. لا لا حلالك كي تدير zéro. Déjà عندك ثلاث كوزينات هنا، ما يخدمش غير كوزينات. Les dressings، les cuisines، tout ce qui est meuble. كي يحب واحد يتصل بيك، كي يحب واحد يتصل بيك ولا وين؟ Les meubles، consoles، عندي une page Facebook Cuisine à vous. وفيها numéro téléphone. الانستغرام عندك؟ عندي انستغرام ثاني Cuisine à vous. انا حبيت نسقسي سؤال. تفضلي. وجيه اوه les cocos كيفاه ودراهم كيفاه غالي كيفاش يعني؟ لا لا، les prix en tant qu'atelier انا نحسب les prix normalement كيما فهمتهم raisonnables. اه parce que هذا هو la question الاولانية اللي تجي في واش قلت لهم، كل واحد يحسب على حسب les charges ديالو. Donc انا ماشي par exemple كاري واحد showroom ديال ابراهيم، ماشي كيما انا عندي un atelier برك. هذا ما كان هذه. يعني الزوالي يقدر يجي. نخدم غير مع الزواوله، غير مع الزواوله. عجبتني عجبتني الزواوله. المهم مرحبا بك وهيب ويعطيك الصحه، تعبناك معنا. للعلم قعد معنا حتى الوحدة تصبح هو يركب. راحة. وماشي ركب، عاونا في كلش يعني بقلبه. باهي يبارك عملك. هم ورانا الصور تاع وهيب، يعني خدمته شابه الله. شابه oui، الله يبارك، الله يبارك، ما شاء الله.